نعم من حفظه ده. ها الحديث الأول. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: الحديث الأول عن أمير المؤمنين. في كتاب الأربعين النووية. قال الإمام النووي رحمه الله تعالى في كتابه الأربعون النووية: الحديث الأول عن أمير المؤمنين أبي حفص عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. رواه إمام المحدثين أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة بن بردزبة البخاري، أبو الحسين مسلم بن الحجاج بن مسلم القشيري النيسابوري في صحيحيهما اللذين هما أصح الكتب المصنفة. نعم عبد المجيد ارفع صوتك. بسم الله الرحمن الرحيم. ارفع صوتك. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الإمام النووي رحمه الله في كتابه الأربعين النووية: الحديث الأول عن أمير المؤمنين أبي حفص عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. رواه الإمام المحدثين أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة بن بردزبة البخاري، أبو الحسين مسلم بن الحجاج بن مسلم القشيري النيسابوري في صحيحيهما اللذين هما أصح الكتب المصنفة. نعم نعم المجيد. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الإمام النووي رحمه الله في كتابه 40 نووية: الحديث الأول عن أمير المؤمنين أبي حفص عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كان هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كان هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. رواه إمام المحدثين أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة ابن بردزبة البخاري، وأبي حسين مسلم بن الحجاج بن مسلم القشيري النيسابوري في صحيحهما اللذين هما أصح الكتب المصنفة. نعم في أحد يحفظ؟ بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يقول الإمام النووي رحمه الله تعالى في كتاب الأربعين النووية: الحديث الأول عن أمير المؤمنين أبي حفص عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. رواه إمام المحدثين أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري، وأبو الحسين مسلم بن الحجاج القشيري النيسابوري رضي الله عنهما في صحيحيهما اللذين هما أصح الكتب المصنفة. هذا الحديث الذي صدر
وبدأ به الإمام النووي رحمه الله كتابه الأربعين النووية، هو حديث ابتدأ به كثير من المحدثين رضي الله عنهم ورحمهم. فالإمام البخاري رحمه الله أيضا صدر به كتابه الصحيح وجعله كالخطبة له، لم يجعل مقدمة له. وقال عبد الرحمن المهدي وهو من أئمة الحديث رحمه الله ورضي عنه، قال: لو صنفت كتابا لوضعت في كل باب هذا الحديث، وذلك لأنه في شأن النية والقصد، فهو حديث عظيم جليل، وهو حديث تفرد به بروايته يحيى بن سعيد الأنصاري عن محمد بن إبراهيم التيمي عن علقمة بن أبي الوقاص الليثي عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه. ثم رواه عن يحيى بن سعيد الأنصاري خلق كثير وجم غفير، حتى قيل إنهم تجاوزوا 700 راوي، فهو حديث غريب. الغريب الذي يعني من في مصطلح الحديث والذي يكون يرويه راو واحد فقط حتى ولو كان الصحابي. قال في البيقونية: وقل غريب ما روى راو فقط، فهو حديث غريب. والغريب قد يكون يعني صحيحا وقد يكون ضعيفا، والغرائب يعني الأحاديث الغريبة التي غريب أقرب إلى الضعف، لكن هذا الحديث حديث صحيح، ورواه إمام المحدثين رحمهما الله ورضي الله عنهما، وهما الإمام البخاري رحمه الله المولود سنة 194 في بخارى، والمتوفى سنة 256، وهو من هو في جلالة قدره وعلمه رضي الله عنه، الذي صنف كتاب الصحيح، وكان رحمه الله ورعا تقيا صالحا عالما، ووضع في كتابه الصحيح الأحاديث الصحيحة الثابتة عن النبي صلى الله عليه وسلم، وجعل هذا الحديث حديث إنما الأعمال بالنيات في أول كتابه، أول حديث في الصحيح، في كتاب الصحيح في صحيح البخاري، هو هذا الحديث، إنما حديث عمر رضي الله عنه: إنما الأعمال بالنيات. وكذلك رواه الإمام مسلم، وهو أيضا إمام من أئمة الحديث رحمه الله ورضي عنه، مولود سنة 218 ومتوفى سنة 261، وهو من أئمة الحديث، أبو الحسين مسلم بن الحجاج بن مسلم القشيري النيسابوري، الذي أيضا ألف صحيح مسلم. وإذا اتفق الشيخان والإمامان، الإمام البخاري والإمام مسلم، على حديث، فإنه يكون في أعلى درجات الصحة، في أعلى درجات الصحة عند المحدثين. فهذا الحديث وإن كان غريبا، إيش معنى غريب؟ راو واحد فقط في طبقة الصحابة والتابعين رضي الله عنهم، طبقة الصحابة عمر رضي الله عنه فقط، والتابعين وهم يحيى بن سعيد الأنصاري ومحمد بن إبراهيم التيمي وعلقمة بن أبي وقاص الليثي، هؤلاء كلهم يروي راو واحد فقط عن واحد، لكن رواه عن
عن الأنصاري خلق كثير، يعني بعد يحيى بن سعيد الأنصاري رواه أكثر من 700 راوي، سبحان الله، هذه من العجائب. فهو حديث متفق على صحته، تلقته الأمة بالقبول، وصدر البخاري كتابه الصحيح وأقامه مقام الخطبة كما سبق. وأيضا سار على طريق البخاري عدد كبير من أئمة الحديث في أنهم يصدرون ويبتدئون كتبهم به، فكذلك عبد الغني المقدسي رضي الله عنه ورحمه صاحب عمدة الأحكام أيضا بدأ به، والبغوي الإمام البغوي رحمه الله في شرح السنة بدأ به. وهذا الحديث الجليل العظيم هو أحد الأحاديث التي يدور عليها الدين، من الأحاديث التي يقوم عليها الدين. قال الشافعي رحمه الله، الإمام الشافعي رحمه الله محمد بن إدريس: هذا الحديث ثلث العلم ويدخل في 70 بابا من الفقه. يعني حديث له مقام، سيأتي سبب هذا المقام لهذا الحديث. وقال الإمام أحمد رحمه الله: أصول الإسلام على 3 أحاديث، يعني الإسلام يقوم على 3 أحاديث. حديث عمر رضي الله عنه هذا إنما الأعمال بالنيات، وحديث عائشة رضي الله عنها: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد، وحديث النعمان بن بشير رضي الله عنهما: الحلال بين والحرام بين وبينهما أمور مشتبهات. وقال الإمام أبو داود صاحب السنن، سنن أبي داود رحمه الله، وهو إمام من أئمة الحديث، سليمان بن الأشعث الأزدي، المولود سنة 202 والمتوفى سنة 275، يقول رحمه الله: كتبت عن رسول الله صلى الله عليه وسلم 500,000 حديث. شوف كيف العلم، انتخبت منها ما ضمنته هذا الكتاب، يعني سنن أبي داود، جمعت فيه 4800 حديث. يعني هو جمع 500,000 حديث، ثم ضمن كتابه السنن 4800 حديث. يقول رحمه الله: ويكفي الإنسان لدينه من ذلك 4 أحاديث. أحدها إن هذا الحديث إنما الأعمال بالنيات، والثاني حديث من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه، والثالث لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه، والرابع الحلال بين والحرام بين وبينهما أمور مشتبهات. قال الحافظ أبو الحسن المعافري الأندلسي، قال في نظم: عمدة الدين عندنا كلمات 4 من كلام خير البرية: اتق الشبهات وازهد ودع ما ليس يعنيك واعملا بنية. حديثنا هذا واعملا بنية، اللي هو الحديث إنما الأعمال بالنيات. يقول الرسول صلى الله عليه وسلم في هذا الحديث: إنما الأعمال بالنيات. إنما تدل على ماذا؟ تدل على الحصر، فهي أداة حصر، والحصر هو حصر الشيء في المذكور دون غيره.
حصر الشيء في المذكور دون غيره. أساليب العرب إنما يعني حصر الشيء في المذكور دون غيره. ومعنى إنما الأعمال بالنيات يعني وقوع الأعمال مقبولة أو صحيحة بالنية، يعني لا تكون الأعمال مقبولة ولا صحيحة أو صحيحة إلا بالنية. فالأعمال مرتبطة بالنية صحة وقبولا. وإنما لكل امرئ ما نوى، هل هذا يعني تكرار للكلام الأول إنما الأعمال بالنيات؟ لا، ليس تكرارا، بل يكون له معنى آخر، وهو إنما الثواب على العمل أو العقاب راجع إلى نية العامل، يرجع إلى نية العامل. وإنما لكل امرئ ما نوى يعني إنما الثواب على العمل أو العقاب عليه راجع إلى نية العامل. فالجملة الأولى متعلقة بصحة العمل، إنما الأعمال بالنيات متعلقة بصحة العمل. والجملة الثانية متعلقة بترتب الثواب أو العقاب، وإنما لكل امرئ ما نوى متعلقة بترتب الثواب أو العقاب. والأعمال جمع عمل، وهو كل ما يصدر عن المكلف. وهل هي فقط في الأعمال أو تدخل فيها الأقوال؟ بل تدخل الأقوال، تدخل في الأعمال. قد قال الله عز وجل فأثابهم الله بما قالوا. وكذلك اعتقاد القلب يدخل فيه. فالإيمان اعتقاد بالقلب وقول باللسان وعمل بالأركان والجوارح. فهذه الأعمال المقصودة في الحديث إنما الأعمال تشمل كل ذلك. وهذه النية محلها القلب. النية هذه التي أشار إليها النبي صلى الله عليه وسلم بالجمع بقوله إنما الأعمال بالنيات، يعني تتكرر نيات كثيرة وأعمال كثيرة. هذه النية النيات مفردها نية، محلها القلب، يعني تكون في القلب، فهي قصد القلب وإرادته. والنية في الشريعة يراد بها أحد معنيين: النية التي تأتي في الشريعة ويتكلم عنها العلماء رحمهم الله، وأشار إليها النبي صلى الله عليه وسلم بهذا الحديث العظيم إنما الأعمال بالنيات. يراد بها معنيين، أحد معنيين. المعنى الأول النية المتجهة للعبادة، نية تتجه للعبادة نفسها، وهي التي يستعملها الفقهاء في الأحكام، يتكلمون عنها. ولهذا يعني قال العلماء إن هذا الحديث يدخل في أبواب كثيرة، لأنه يتميز في كل العبادات يدخل فيها هذا الحديث. فالنية المتجهة للعبادة هي التي يتكلم فيها الفقهاء في العبادات وفي الأحكام الشرعية وفي التمييز بين العبادات بعضها عن بعض. مثلا إنسان صلى الفجر، قبل صلاة الفجر في سنة وهي ركعتان، ثم صلاة الفجر،
مثلا المرأة أو رجل فاتته الصلاة، في المرأة في بيتها أو رجل فاتته الصلاة صلى ركعتين ثم ركعتين، هل فيهما اختلاف؟ هل بينهما اختلاف؟ لا اختلاف بينهما، ركعتان وركعتان، ركعتان للسنة وركعتان للفجر. ما الذي فرق بينهما؟ النية. فنوى أولا حينما كبر أن يصلي ركعتي سنة الفجر، ثم بعد ذلك صلى ركعتي الفجر الفريضة، فهذه نافلة وهذه فريضة، فرق بينهما بالنية، فهي التي فرقت بين هاتين العبادتين وبين هاتين الركعتين هي النية، وهي التي يتكلم فيها الفقهاء رحمهم الله. وهذا من أسباب يعني أهمية هذا الحديث، لأنه يدخل في أبواب كثيرة من أبواب الفقه. الثاني مما يراد بالنية يتكلم فيه بالنية ما النية التي تتجه للمعبود سبحانه، يعني الله عز وجل، وهي التي يتحدث عنها العلماء رحمهم الله باسم الإخلاص لله عز وجل. فهي نية بحيث ينوي بعمله الله عز وجل، يريد بذا عمله وجه الله عز وجل، هذه نية، وهي القسم الثاني، وهي الأعظم والأهم والأعلى. ولهذا الحديث لما اشتمل على هذين الأمرين العظيمين العبادات كلها والتفريق بينها يرتبط بالنية، إخلاص العمل لله عز وجل والقصد لله والإرادة لله عز وجل يتعلق بالنية، فلذلك عظم وشرف هذا الحديث، وتقدم هذا الحديث على غيره من الحديث، وصدر به العلماء رحمهم الله كتبهم، كما سبق من أن الإمام البخاري صدر به كتابه الصحيح، كذلك العلماء من بعده رحمه الله، وبدأ به الإمام النووي رحمه الله هذه 40 النووية. والأمر الثاني وهو النية المتجهة للمعبود سبحانه وتعالى، قد جاءت الآيات في ذلك إشارة إلى هذا المقصد العظيم، كما قال الله عز وجل: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين، يعني نيتهم خالصة لله عز وجل، يتجهون إلى الله عز وجل. وقال جل وعلا: ألا لله الدين الخالص، يعني يكون العمل لله عز وجل، فلا يقبل الله عز وجل من العمل إلا ما كان خالصا له. لذلك جاء في الحديث القدسي: أنا أغنى الشركاء عن الشرك، من عمل عملا أشرك به معي غيري تركته وشركه، أشرك فيه معي غيري تركته وشركه. حديث رواه مسلم. وفي رواية: وأنا منه بريء وهو للذي أشرك. فهذا فيما يتعلق النية المتجهة للمعبود. وقد تكلم العلماء رحمهم الله كلاما عظيما نافعا مفيدا في هذا الباب في شأن إخلاص النية لله عز وجل، وهي النية المتجهة للمعبود سبحانه. فقال يحيى بن كثير رحمه الله: تعلموا النية فإنها أبلغ من العمل. يعني النية ينبغي أن ينتبه لها الإنسان ويحرر نيته لربه عز وجل، ويكون مخلصا لله عز وجل.
فالنية أعظم من العمل. قال تعلموا النية فإنها أبلغ من العمل. وقال زبيد اليامي رحمه الله: إني لا أحب أن تكون لي نية في كل شيء حتى في الطعام والشراب، يعني ينوي بذلك يعني رضا الله عز وجل، كله نية حتى في طعامه وشرابه، حتى في منامه إذا نام يتقوى بنومه على الطاعة، هذه كلها نية صالحة. وقال سفيان الثوري رحمه الله: ما عالجت شيئا أشد علي من نيتي لأنها تتقلب علي. النية تتقلب لأن محلها القلب، والقلب سمي قلب لتقلبه. فالسالكون في طريقهم وفي مسلكهم إلى ربهم عز وجل يعانون من نيتهم، فهم يعالجون هذه النية، يحاسبون أنفسهم في كل أقوالهم وأعمالهم، هل قصدوا بذلك وجه الله عز وجل؟ هل أرادوا بذلك رضا الله عز وجل؟ فقال سفيان الثوري رحمه الله: ما عالجت شيئا أشد علي من نيتي لأنها تتقلب علي. وقال يوسف بن أسباط: تخليص النية من فسادها أشد على العاملين من طول الاجتهاد. يعني تخليص النية من فسادها، لأن النية يطرأ عليها ما يفسدها من الرياء، العجب، هذه الأمور التي قد تفسد العمل، فيكون الإنسان حذرا من هذه المزالق الشديدة العظيمة في شأن النية. فيقول تخليص أبو يوسف بن أسباط رحمه الله: تخليص النية من فسادها أشد على العاملين من طول الاجتهاد. ويقول قال المطرف بن عبد الله رحمه الله ورضي عنه: صلاح القلب بصلاح العمل، صلاح القلب بصلاح العمل، وصلاح العمل بصلاح النية. هذا مرتبط بهذا، لا يصلح القلب حتى يصلح العمل، ولا يصلح العمل حتى تصلح النية. فإذا ينبغي أن يحرص الإنسان على نيته، يجاهد نفسه في نيته، يحاسب نفسه في نيته. هكذا يرشد العلماء رحمهم الله ويبين أمر النية. وقال ابن المبارك رحمه الله: رب عمل صغير تعظمه النية، ورب عمل كبير تصغره النية. يعني عمل صغير، هذا العامل الذي عمله اجتهد في أن يكون لله عز وجل خالصا، فهو على أنه صغير لكن عظمته النية لأنه خالص لله عز وجل. وعمل آخر كبير وطويل وعريض، لكن لما شابه ما شابه من عدم خلوص النية صغرته هذه النية فتغير، تحول. سبحان الله، هذا كلام عجيب. رب عمل صغير تعظمه النية، ورب عمل كبير تصغره النية. وقال سهل بن عبد الله التستري: ليس على النفس شيء أشق، ليس على النفس شيء أشق من الإخلاص، من الإخلاص لله، إخلاص النية لله عز وجل، لأنه ليس لها فيه نصيب. ما فيها النفس ليس لها نصيب في الإخلاص، لكن في غير الإخلاص لها نصيب، وأي نصيب، لكن الإخلاص ليس لها فيه نصيب، فيكون شاق هذا على النفس. فإذا يحتاج الأمر إلى مجاهدة هذه النفس التي يشق عليها الإخلاص.
هذا بعض كلام العلماء رحمهم الله في شأن النية المتجهة للمعبود، وهي كما سبق هي الأعظم والأهم. وقد جاء في حديث عن أبي هريرة رضي الله عنه والحديث رواه أهل السنن ورواه الإمام مسلم، أن رجلا من التابعين دخل المدينة بعد موت النبي صلى الله عليه وسلم وذهاب الصحابة، أغلب الصحابة، فدخل مدينة فإذا رجل قد اجتمع عليه الناس، فسأل: من هذا؟ لا يعرفه. فقالوا: هذا أبو هريرة، يعني وهو يحدث الناس في المسجد. قال: هذا أبو هريرة صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم. فكان قد أتى للمدينة ليلتقي بصحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم ويتعلم منهم. يقول: فدنوت منه حتى قعدت بين يديه وهو يحدث الناس، فلما سكت يعني وانتهى من حديثه وخلى يعني ذهب الناس وبقيت أنا وهو، قلت له: أنشدك الله، لما حدثتني حديثا سمعته من رسول الله صلى الله عليه وسلم عقلته وعلمته. فقال أبو هريرة رضي الله عنه له: أفعل، يعني طلب منه حديثا يكون قد عقله من النبي صلى الله عليه وسلم، فقال: أفعل. وكان أبو هريرة رضي الله عنه بادرا للعلم والحديث: لا أحدثنك حديثا حدثنيه رسول الله صلى الله عليه وسلم. وأبو هريرة رضي الله عنه أخذ الحديث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم ولزم النبي صلى الله عليه وسلم لزوما عجيبا، كان يعني يذهب معه أينما ذهب وليس له شغل إلا حديث الرسول صلى الله عليه وسلم، حتى قال رضي الله عنه: يعني شغل الناس الصفق بالأسواق والاكتساب، وأنا كنت أذهب يعني لا يشغلني إلا حديث الرسول صلى الله عليه وسلم. وكان يأتيه ما يأتيه من الجوع والمسغبة رضي الله عنه، وكان يسقط في المسجد يعني من الجوع حتى يظن الذي يمر به أنه أصابه الجنون، وما به إلا الجوع، يقول رضي الله عنه. ثم بعد أن مات الرسول صلى الله عليه وسلم بدل الحديث وحدث الناس بحديث رسول الله صلى الله عليه وسلم، والصحابة رضي الله عنهم تفرقوا. فكان هذه من مناقب هذا الصحابي الجليل رضي الله عنه وأرضاه، أبو هريرة عبد الرحمن بن صخر الدوسي. فهذا التابعي رضي الله عنه الأصبحي، نسيت اسمه الأول، جاء إلى المدينة يريد أن يأخذ العلم والحديث، فلما وجد هذا الرجل الذي لا يعرفه قال: من هذا؟ قالوا: أبو هريرة. ففرح به أبو هريرة، هو قد جاء ليأخذ الحديث، فوجد أبا هريرة رضي الله عنه يقول: فتركت الناس حتى ذهبوا، يريد أن يأخذ منه حديث خاص،
فقال: وانشدك لما حدثتني حديثا سمعته من رسول الله صلى الله عليه وسلم عقلته وعلمته، يعني صرت تعقله يعني وتعلمه. فقال أبو هريرة رضي الله عنه: أفعل لو حدثنك حديثا حدثنيه رسول الله صلى الله عليه وسلم عقلته وعلمته. ثم نشغ أبو هريرة رضي الله عنه نشغه، يعني إيش؟ أخذه الخشوع والبكاء لما يتذكر من شأن هذا الحديث الذي يريد أن يحدث به. يقول: فمكث قليلا، يعني بسبب هذه الغشية من البكاء، ثم أفاق، يعني رجع يحدث. فقال: لا أحدثنك حديثا حدثنيه رسول الله صلى الله عليه وسلم عقلته وعلمته. ثم نشغ نشغة أخرى، يعني أصابته غشية من البكاء رضي الله عنه. ثم قال: لا أحدثنك حديثا حدثنيه رسول الله صلى الله عليه وسلم عقلته وعلمته، يعني كنت مع الرسول صلى الله عليه وسلم وعقلت هذا الحديث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. ثم نشغ نشغة، يعني بكى مرة أخرى حتى مال، يقول، من شدة البكاء رضي الله عنه. ثم في الثالثة قال: لو أحدثنك حديثا حدثني رسول الله صلى الله عليه وسلم عقلته وفهمته. حدثني رسول الله صلى الله عليه وسلم أن الله تبارك وتعالى إذا كان يوم القيامة ينزل إلى العباد ليقضي بينهم، وكل أمة جاثية، يعني للفصل والحساب. فأول من يدعو به رجل جمع القرآن، يعني أول من يحاسب في هذا الموقف العظيم رجل حفظ القرآن، جمع القرآن، حفظ القرآن. يعني السلف يعني كره أن يقال حفظ القرآن ويقال جمع القرآن، بعضهم جمعه جمعا، يعني حفظ القرآن له معنى آخر. الذي حفظ القرآن هو الله عز وجل: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. فيقولون جمع القرآن، رجل جمع القرآن، ولا بأس أن يقال، لأنه إذا كان المعنى بمعنى الحفظ اللي هو أن يكون عن ظهر قلب. ورجل أول من يدعو به رجل جمع القرآن، ورجل قتل في سبيل الله، ورجل كثير المال تصدق في سبيل الله. فيقول للقارئ، يعني أول ما يؤتى بالقارئ: فيقول الله عز وجل للقارئ: ألم أعلمك ما أنزلت على رسولي صلى الله عليه وسلم؟ قال: بلى يا ربي. قال: فما عملت فيما علمت، يعني من هذا القرآن ومن حفظه؟ يقول: قال: كنت أقوم به آناء الليل وآناء النهار. يجيب ربه عز وجل بأنه يقوم بهذا القرآن آناء الليل وآناء النهار. فيقول الله له: كذبت. وتقول له الملائكة: كذبت. ويقول الله عز وجل: بل أردت أن يقال إن فلانا قارئ فقد قيل ذاك. هذا إيش؟ في شأن إيش؟ النية والقصد.
لم يكن نيته وجه الله عز وجل وإرادة رضا الله عز وجل، بل كان يريد ما يقوله الناس من الثناء عليه بأنه قارئ، فقد قيل ذاك. ثم يسحب إلى النار، نسأل الله العافية. ويؤتى بصاحب المال فيقول الله عز وجل: ألم أوسع عليك، يعني من المال، حتى لم أدعك تحتاج أحدا؟ فيقول: بلى يا ربي. فيقول: فما عملت فيما أعطيتك من المال؟ فما عملت فيما آتيتك؟ قال: كنت أصل الرحم وأتصدق. فيقول الله له: كذبت. وتقول له الملائكة: كذبت. ويقول الله له: بل أردت أن يقال فلان جواد سخي، يعني جواد سخي. ثم يؤخذ فيسحب إلى النار، نسأل الله العافية. ويؤتى بالمجاهد الذي قتل في سبيل الله فيقول الله عز وجل: ماذا فعلت؟ فيقول: أمرت بالجهاد في سبيلك فقاتلت حتى قتلت. فيقول الله له: كذبت. تقول له الملائكة: كذبت. ويقول الله له: بل أردت أن يقال فلان جريء، يعني شجاع، يمدح بهذه الجرأة والشجاعة. فقد قيل ذلك، قيل ما كنت تريد، قيل. ثم سحب به إلى النار، نسأل الله العافية. يقول أبو هريرة: ثم ضرب رسول الله صلى الله عليه وسلم على ركبتي فقال: يا أبا هريرة، أولئك الثلاثة أول خلق الله تسعر بهم النار، نسأل الله العافية. فهذا كله في شأن إيش؟ النية والقصد. ينبغي أن ينتبه العبد، خاصة طالب العلم، في شأن النية والقصد. نعم. الحديث التابعي شفي الأصبحي رضي الله عنه يقول: هذا الحديث حدث فيه شفي الأصبحي معاوية رضي الله عنه، فقال معاوية: قد فعل بهؤلاء الثلاثة، قد فعل هذا بهؤلاء الثلاثة، فكيف بمن بقي من الناس؟ يعني إذا كان هؤلاء الثلاثة فعل بهم ذلك فكيف بغيرهم؟ ثم بكى معاوية رضي الله عنه بكاء شديدا ومسح عن وجهه وقال: صدق الله وصدق رسوله، من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوفي إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون، أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار وحبط ما صنعوا فيها وباطل ما كانوا يعملون. فهذا الحديث أيضا حديث عظيم في شأن النية. هل هي في شأن النية الأولى أو النية الثانية؟ نحن قلنا النية في الشريعة يراد بها أحد معنيين: النية المتجهة للعبادة والنية المتجهة للمعبود. فهذه من أي النية يا عبد العزيز؟ عبد العزيز، النية ايش؟ المتجهة إلى المعبود سبحانه، وهي الإرادة والقصد. فينبغي
أن ننتبه لهذا. ولذلك هذا الحديث يشمل الأمرين، وهو في الأهمية والتأكيد في الأمر الثاني اللي هو نية متجهة للمعبود أعظم وأشد، فينبغي أن يحرص العبد على أن تكون نيته خالصة لله عز وجل. فالعمل الصالح لا يقبل إلا أن يكون خالصا لله عز وجل. ولذلك قال الله عز وجل: ألا لله الدين الخالص. الخالص يعني الذي لا تشوبه شائبة، خالص. اللبن الخالص يعني اللبن الذي لم يشب بغيره بماء ولا بغيره، خالص. فكذلك العمل الخالص هو الذي لله عز وجل لم تشبه شائبة. فينبغي أن يحرص العبد على ألا يشوب عمله شائبة، وأن يكون خالصا لله عز وجل، لا يريد بذلك إلا وجه الله عز وجل. والله عز وجل يقول: ألا لله الدين الخالص وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين. مخلصين يكون عمل خالص لله عز وجل. والله عز وجل يقول: أنا أغنى الشركاء عن الشرك، من عمل عملا أشرك فيه معي غيري تركته شركا. فهذا الأمر مهم، وهو مما يدخل في هذا الباب، في هذا الحديث العظيم، حديث إنما الأعمال بالنيات. ونقف على هذا، نكمل الحديث إن شاء الله، بقية الحديث في الدرس القادم. والله أعلم، صلى الله وسلم على نبينا محمد.